أحسن تكريم هو تكريم الناس، تكريم الشعب. في حد في بلدنا اتكرم من المجتمع أكثر من أستاذ أحمد فضلي؟ يعني كل المصريين هذه المحبة الغامرة وهذا الحضور الطاغي، وهو في كل الطبقات الاجتماعية، المرأة والرجل والفتاة والشباب بالذات. يعني كان وبعدين كان هو من الـ يعني المتنبئين من بدري جدا لسقوط الثورة المصرية. درعش في حضن الشعب وفي قلب الشعب، والشعب يعرف قيمة أحمد فؤاد نجم. كل مثقفي مصري يعرف قيمة أحمد فؤاد نجم. أحمد فؤاد نجم أحد كبار صناع الوجدان المصري وصناع الثورة المصرية. أول من في حياته نادى بالثورة الشعبية وحققت أماله أعتقد في 25 يناير. مات المناضل المثال يميت خسارة على الرجال. من أنظف الناس فيك يا مصر هو أحمد فؤاد نجم حقيقة. يعني ده فعلا طول عمره سائر بحقه، ثابت على الحق، عمره ما انهز، عمره ما انحاز لغير الفقراء والمساكين وابناء بلده اللي هو عايش جواهم، واللي هو يعني مغروس جواهم. هو الوحيد اللي كان افكاره وكتاباته متسقه مع سلوكه، وكان فعلا بيحب الناس، فعلا بيحب الناس وبيحب الشعب، وعشان كده الشعب حبه وعشقه. وعشان كده الناس النهارده كان نفسي الناس كلها تعرف، مش كناش هنقدر نقف هنا من كتر الناس. للاسف الجنازه جت بسرعه والعزا بسرعه، ما خدش كده نجم حقه في حب الناس. ربنا يرحمه ويغفر له، وهو يعني زي ما اسعدنا زي ما اسعد الاجيال كتيره، جيلي وجيل الشباب والشباب الصغيرين كمان. يعني ربنا ان شاء الله هيديله وهيكافئه. انا مش عارفه اقول اي كلام، بس احنا يعني عموما انا بالنسبه لي هو ما ماتش، هو عايش وسطنا. يمكن فرقنا جسديا، لكن هو انا بكلامه باشعاره مصر كلها، مش انا لوحدي، مفيش حد يقدر ينساه. ويعني مش بعزي نوره، ما انا مش جاي اعزي نوره، كلنا مفروض يعني نستقبل العزاء، مفيش حد هيجي زيه ومش هيتكرر. يكفي ان النهارده مفيش سيره على الفيسبوك غير احمد فؤاد نجم من كل الناس. ده حب كبير جدا جدا وفضل كبير من ربنا. يعني دي حاجه كبيره. يعني مش انا اللي هتكلم على انه يعني لان انا في نفس المهنه وكده هبقى شكلي وحش، انما احسن حاجه ان الناس تشوف قد ايه على مواقع التواصل كل مصر بتحب احمد فؤاد نجم. هو بمثابه اب روحي فني، هو يمثل حاجات كتير، يمثل الفنان العصامي اللي خارج من طبقات كادحة، علم نفسه بنفسه، ثقف نفسه بنفسه، يمثل الفنان، يمثل الإنسان المقاوم لفقره، المقاوم لضعف حاله، المقاوم حتى لضعف بنيته، المقاوم للهزيمة في وقت الهزيمة، المقاوم للاستبداد.
هو رمز المقاومة.